السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من مصانع الخير. النهارده عرض مع أحدث موديلات عجان الخير، العجان السريع اللي بيشتغل بمضربين مع بعض في الحلة بتاعته. العجان المتميز الذكي المختلف عن أي عجان موجود في السوق. الحل الذكي لمشكلة بطء العجانات وتأخرها في العجين. ده عجان من 35 كيلو، ده بيعجن 30 كيلو دقيق صافي، بيخلص عجينه في ربع ساعة بس. ربع ساعة ده تقريبا ربع الوقت اللي ممكن يستهلكه أي عجان تاني. وده طبعا بفضل الفكرة الذكية بتاعة المضارب، إن هو بيشتغل بمضربين مع بعض. المضرب الأساسي ده بيبقى 4 سكاكين، ده هو ال4 سكاكين دول هم اللي بيبقوا شايلين العجين وهم اللي بيعجنوا. والمضرب الثاني هو المضرب الثابت او المضرب المساعد، اللي بيكون عباره عن بوابات بيعدي فيها المضرب عشان تخلص من عليه العجين اول باول فيجيب عجين جديد. وفي نفس الوقت يستخدم المضرب الثابت ده لان هو يضرب عليه العجين هنا. وبيبقى عندنا حاجز هنا موجود، الحاجز ده بيخليكي مش محتاجه تساعدي العجان في اي حاجه من البدايه للنهايه. الحاجز ده بيسيطر على العجين في الحله وبيمسكه للمضرب الكبير عشان مفيش اي حاجه تهرب منه. العجان ده حضرتك مش محتاجه تساعديه في اي حاجه من اول ما يبتدي لحد ما يخلص عجين، مش محتاجه تحط ايدك معاه خالص. احنا بنحط المكونات بس وبعدين بنشغل العجان ربع ساعه تقريبا. بيكون الاول الموجور الكبير ده كله مليان، هيكون اتعجن في اقل من ربع ساعه. العجان شغال بموتور احمد داوود، ده الموتور رقم 1 في مصر. موتور ملفاته نحاس 100%، الشاسيه حديد 1.5 مللي. العجان مطلي بالكامل طبعا، مضاد للصدأ. المضارب والحله من الستانلس ستيل النقي 100%، ستانلس حر. عجان الخير بضمان 2 سنين من مصانع الخير، شامل جميع المكونات. قطع الغيار الأصلية كلها متوفرة، والصيانة بتتم في المصنع على خط الإنتاج اللي العجان اتصنع عليه، وبنفس قطع غياره الأصلية اللي بتركب فيه من بداية تصنيعه. العجان بيشتغل المضرب زي ما حضراتكم شايفين. المضرب الأساسي بيدخل بيعدي خلال البوابات بتاعة المضرب الثابت، بيخلص العجين. المضرب الثابت بيخلص العجين من على المضرب الاساسي، في كل لفه بيجيب عجين جديد. فما بيعملش زي اي عجان اللي هو بيكون كتله عجين على المضرب ويلف بيها ويفضل يلف بيها. هنا بيخلص العجين من على المضرب الاساسي اول باول. والحاجز اللي بعرض الحله ده اللي بيلم العجين. زي ما قلنا لحضرتك مش محتاجه تساعدي العجان في اي حاجه خالص من اول ما يبتدي لحد ما يخلص. وهي الموضوع كله في موتور ضخم زي ده ربع ساعة أول عن آخر. ربع ساعة هي كل الوقت اللي محتاجه عشان يخلص الموتور ده وهو مليان عجين.